ما شاء الله عنكم، ما لحقت لسه اسالكم كلكم ايه ايه بدنا، ايه بدنا، ايه بدنا. خلص تكرم عينكم. ايش بدكم يوم اول عبارة نختم فيها ال story؟ حزن، شي سعيد، عبارة عن الحياة، خبروني لشوف عن شو بدكم بالضبط نشر لكم هيك تختم. والله عندي قصص كثير حلوة. أنا في عندي رفقاتي هدول جروبات واتساب، عرفتون تبعوت قصص المزح والضحك، وفي قصص مثلا بدكم تاخذوا عبارة للصورة. في عندي كثير اشياء، عندي فيديوهات كمان. والله رفقاتي بدخلون فيه. مرة طلبت عبارة على صورة بدي انشرها على الانستغرام، فصار يبعث لهم قلت ليش عم تعذبوا حالكم؟ ضيفوني على group كون فيه. كل وحدة ضيفوني على 3. وانا ما عندي لي مراع مثل قبل، يعني قبل كذا لما انشر صورة على طول حط عبارات. عن جد والله رجعت على الموضوع. يمكن من لما نزلت على ورق ال شو جوعان؟ لما نزلت هي على الورق ندى. تفضل والله وجهه يذبحني اذا خربطت غنيته. شو؟ ايه ماما طاطا شفتوا؟ ماما عم بعملكم يا حبيبي. كتبت عبارة ومن بعدها صرت شو ما انشر حط نزل انه حط عبارات على الفيديو. زمان لا كمان ايام بعيد ميلاد يمكن الاولاد نشرت شيء كتبت عبارة بحب. لا بطاطا شغلت الزيت دغري كرمال بلش على القلي. قبل ما تنقل البطاطا بكون بلشها هيك انه صار يسخن مزبوط. بدي اعمل السلطة والى الغداء. انتو شو اليوم شو عاملين اكل؟ خبروني لشوف. ما بتفرق من عندي من عندكم، ما بتفرق. انا عندي عبارات، عندي قصص وهيك ونكت وحكايات. اذا بعثوا لي شيء على الخاص وعجبني يعني انه حبيت الكلام وهيك، فانا بنزله عندي. عرفتوا كيف؟ طيب اذا حكيت لك نكتة انا؟ هات لشوف احكي لك. استني استني، في نكتة بعرفها كثير بتحكي. ايه هات خبرني. استنى اتذكرها. تذكرها؟ يلا تذكرها. فانا عم بحكي انه كتابة، يعني في كتابة او فيديو او صورة معبرة هيك، انا كثير حبيت هالفقرة فقلت بنضيفها. هلا عم تبل السلطة كمان، صار الاكل جاهز يعني. كمان امبارح نسيت دق سنتين توم مع كثير طيب مع السلطة. شو بدك شو بدك يا ماما؟ شو؟ شو بدها؟ ميرا بدنا ناكل، يلا يا حياتي. ماما مرة واحد سمى ابنه وطن من كثر حبه للوطن، واجت قنبلة كان برا الدولة كلها. بعرفها قديمة. قديمة؟ قديمة كثير. بندورة أكثر من هذا. انتوا ايش عندها بالمطبخ صحيح؟ سند افندي برا. تعال ايش تاكل يا الله؟ انا هون فانتيس. ها يا الله الصبر، كل حلوة لسه. طولوا بالكم طولوا بالكم. هذا هو الصدام. حمض. شوف حمضك، نسيت حط الملح. هاتي هاتي الزيت زيتون همونة. همونة والله كثيرة ما انتبهت. عادي ما بيأثر. كمان عندنا صار جاهز المشاوي وهيك كمان هدول. نحط شوية ملح. بلشي بحكمة قوية وتكون نصيحة للحياة بشكل عام من عيون التنتين، بس للمساء يعني قبل ما انام بنشر لكم وحدة نختم فيها الستوريات وبننام. نعم جاهز الأكل. هاي السمك صار جاهزة. ايوه بدي اطلع عيط لريتشي انه بس روح بالفرن، هدول دغري بيبردوا المشاوي والمعكرون دغري بيبردوا. معلقتين. من سند اخ تعال نروح على التليفون. انت جوعان؟ سكر. تفضل قدامي، تفضل قدامي. نروح نعيط لبابا كرمال ناكل. انتي hungry؟ شيل المخدة من الارض. شيليها من الارض يا ماما، يلا يا شطوره انت. مش الصبايا. وين وين ما عارفش انت؟ اسم الله صحة ولك صحتوني العشر صحتين. حامضة؟ لا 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 خلص رح اجيب لك صحن. okay. كل يوم صوروا صورة عائلية وحطي فوقها عبارة. يا عيني ويا ليل، كل يوم بدك إياني تصور صورة عائلية مشان احط فوقها عبارة. يا انا صورة مع العيلة اذا كنا برا البيت بدي اخذ تذكارية، بيطلعوا عيوني بالطول وبالعرض لناخذ صورة. اشفي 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 سنود هالباب، الله الله يعينه على سند. ما بتزبط. لا يعني انا قبل، انا فهمت عليك، لما كنت قبل انشر العبارات على الانستغرام كنت احط صورتي، صح؟ كنت احط صورتي حسب الصورة انشر العبارة، فلا ما خرج مع العيلة. يعني لو قالتي لي صورتك لوحدك okay، بس مع العيلة، مع العيلة يا حبيبتي. أمينة بتعرف إذا بدنا ناخذ صورة شو بصير فينا؟ فين المصورة تبعتنا؟ يا لا كثير صعبين بالصورة، كثير. الأحلى من هيك إذا ما في كاميرا بيعملوا حركات كثير حلوة، بس تجي الكاميرا تاخذ الصورة ما بعرف شو بصير لهم. هذا اللبن البارحة بحطه فيه، هاتي شوية مي لأني بحط كمية لبن منيحة. هذا الشيء أمينة أخذت لي هذا شو اسمه البريق، ما عندي غيره المفضل عندي، وحاط لي اياه بالفريزر كان مجمد. قلت لها لو انكسر، يعني انا لو انكسر هذا لا عادي تكسر الباقي، ما في لو مش ما في مشكلة اذا انكسر بالغلط معي، بس هذا بالذات لانه عن جد اول شغله حجمه منيح لعيلتنا، يعني بيسع كمية منيحة، يعني هذا اكبر من هذا كمية بياخذ يعني. ف عم بصير هنيك حراميات. قلتي لي اقعدوا اقعدوا اقعد اقعدوا، حيجي بابا يلا. يوم تعزيله يعني بفهم منك. نعم. ليش هيك أمرتي لهذا مشان تحطيه مع شو اسمه؟ هاي ايه أمرتها كمان احطها على الفطور شوي. هي شو؟ صحن بطاطا. يلا بابا تعوا صحن بطاطا، وهذا اليوم هيك تنظيفه للثلاجه. شو بدنا نعمل؟ خبزه ولحمه نعمة الله. شو بدنا نعمل؟ يلا حبيبتي يلا. ايوه ما اكلتهم كلهم امبارح، قمت بالليل بدي اكل ما خلتني. لا يلا الاولاد. ايه بالليل فكرت على الاكل، فكرت لا ما خلتني اكل، وطول ما عم ناكل يلا في اكل لبكرة عم تسمعني انه ما رح يخلص كله. ايه قلتيها عندك على السناب. انت مرة بس انه عم بمزح انا كالعادة. عم تمسح المرة الجاي اشطفي شطف. ليش عم تمسحي؟ 3 كيلو اسم الله. انا بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن الرحيم العين. بسم الله الرحمن. عم بنوجع انا، عم بنوجع انا. يعتبروك ابني موجوع، وانا بضل هلا يومين موجوع من ايدي وكتافي. بس انا انت رفع لي ضغطي اليوم. ليش؟ لك ايش عم تعمل؟ تعالي شو ايش عم تعمل؟ طلعي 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 هادي ايش عم يعمل؟ لك ريتشو ايده ما بتهدى ما بتهدى. اجباري لسه ماشي على المجلى للكرسي، لك فك الكرسي، لك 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 ايدك. ليك بده ياكل بايده سلطة. استغفر الله العظيم جنني. بدك تاكل بايدك؟ تركوه ياكل بايده. هات لحط للاولاد. تركوه. انا ما خرجي على المعجنات، باكل بطاطا، باكل انا معكرونه يعني مشان نظامي الغذائي، اذا فيها جبنه باكل، اذا بتحطي لي جبنه يعني. هاي الجبنة. ايه خلص اذا هيك ما في مشكلة. لا لا كل لحمه ما بيأثر. شو بدك؟ لحمة. بده سلطة، هاي ايش بدها؟ شو هذا؟ هاد سلطة. صرتوا تحبوا السلطة هلا. ايوه حطت صحونه السلطة قدامهم وانا انا صفر على الشمال، انا انتهيت، انا انتهيت خلص. بس لميرو الله يكون بالعون. هلا موسم سنود. الجوع الجوع. ايش تغديتوا انتوا؟ انا عم بسالكم، فكرتنا نطبخ. اما هذا اخ اما حاله حاو ما حاب يحب حاله. لك ليش هيك عملتوا؟ ليش سخنتيه تحته خبز؟ لا هذا خبز انا حطيته تحمص. هذا مو الخبز المسقسق. بس هيك كنت نقط فوقه دهن سقسق. الله يسعدك حبيبي. اذا حطيت اللحمة تحت دغري على الهاي بدها تحترق. انا ما عبنق، بس ليش هيك هذا؟ ليش مين حرك امه؟ انا ما عبنق، بس يعني عم بحكي، عرفتوا شلون؟ امبارحه كان في هيك كبيتوا البقدونس؟ لا لا نسيته. في عندنا اموت اموت يا جماعة الخير، لا اموت انا، موتوني. البقدونس تبع هذا شلتوه. اشكر. هلا لكم كل شغله بشغلتها. انه انا مالي خبزه يعني. انت البطة السوداء انا. خدي خدي هي خبز، خدي خدي عشان تتنقي، خدي نقي كثير. يعطيك العافية. بطاطا من هون كمان. ليه هي بطاطا عليها كده الزيت؟ نسيان حالك؟ اول شيء مش نسيان حالي. ماما يا دوب طلبت هالخبزة. فيها بصل. شو هي؟ ايه ايش في عندك شغلات جيبي حطي لي اياها حبيبتي. امانه. انا البصل ما حبيته، ما مستوي كثير. ماما هسألك okay؟ ان شاء الله ريته الف صحة وهنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ناكل كباب، اعطينا لسان. صحة. كل العالم طبخت بعتولي الا انت. ليش ما بدك يا ماما؟ الله هي معها حق، لو طبخت اليوم هاد حرام يعني، في اكل. شو بدي؟ ما حرام. اخي انتوا لا تحطوا لي كل طبق، انا وقت عم باكل ما بحب حدا يلكعني. خذي خذوا الخبز لعندكم، خذوا خذوا، لا تحطوا شيء حوالي، لا حدا يطلب مني شيء على الاكل. اسفين حقك علينا والله. ايش بدك تطبخين بكره؟ 5 اعتقد بكره. اي انت اكلت السلطة، هي ما هي مجدره، هي سلطة حبيبتي جنبها. خلصت المجد، خلصت السلطة. اكلتها. لا صحتين بس اخي، عامل يعني ماشي على نظام غذائي، انت عم تاكلي كل وجبة مع سلطة. قومي اخي ساوي سلطة كان. عامل شو بدك تنبلع معنا؟ بقى لا كيف؟ خلصتوا الصحن. ما اكلت لقمتين منه. ما بدي اكل خلص شبعت. كلي حبيبتي كلي، ان شاء الله الف صحة. عم لك ما بدي اكل. انبسطت هي زعلت لنا ماما. بكره ما ضل طبخه. لا لا بتطبخ بتطبخ. ما في منها. انت بس سده لنيعك لا تتدخل. اذا ما طبخت لنا انت بدك تطبخ لنا. وخمسة المحل اللي عم تتناوقوا منه. اليوم امبارحة امبارحة نزل هو واخوه مثل الاشباح بالليل. رعبوني. قمت بالليل عطشان ما لقيت قنين جاي ونزلت. بجيب لك كلا راح احط لك اياه فوق بسمع. انا مشيتني وقت عليكم على شوف الحركات والبركات. ونزلت. امبارح صرت بالمكتب.